السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، تبارك الله عليكم. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا نعملوا واحد الشرح مبسط على لي كارت ديفلوبمون أغولي. هادو اللي سبقنا شفناهم في فيديوهات سابقة. هاد لي كارت أغولي كما كتعرفوا كنركبوهم غالبا مع الأردوينو، وكنركبوهم أيضا مع بعض لي طابلو دو كوموند، ولا نقدروا نركبوها مع لي سيستيم دالارم اللي عندهم لي سورسي بروغرامابل. خصوصا حنا كنعيشوا في واحد الوقت ديال انترنت دي زوبجي او ما يعرف ب انترنت الاشياء. اذا الانواع ديال لي كارت ديفلوبمون رولي كيتواجدوا على شكل واحد رولي، 2 4 8، كاين حتى ديال 16 ديال لي رولي. كاين دي كارت رولي اللي فيهم لي رولي ديال 12 فولت كيما هذا الرولي ديال 12 فولت. هذا مثلا فيه الرولي ديال 5 فولت، كيخدم 5 فولت. هاد لاكارت هادي خصنا اليمونتيو لي غولي ب 12 فولت ضروري، و 12 فولت ما كايناش في كارت اردوينو، كاينه غير 5 فولت. اذا خصنا نديرو لاليمونطاسيون ديالها بوحدها. لاكارت ارولي هي في الحقيقه مقسومه اون دو بارتي. من هنا على هذا، من هنا بالضبط، من هنا لا بارتي ديال لا كوموند ولا بارتي ديال لا بويسونس. اللي كيشرك بيناتهم هو القطعه الالكترونيه، هي هذه اللي كتسمى الفوتوكوبلور. لانفورماسيون ما كدوزش اترافير لا كارت من شي جهه اخرى من غير هذا الفوتوكوبلور. وهذا الفوتوكوبلور، هذا القطعه الالكترونيه هذه هي عباره عن ليد وواحد ليميتور اللي هو عباره عن ليد، والريسيبتور اللي هو عباره عن فوتوديود. لانفورماسيون باش يتاكسيتاو لي رولي كدوز اترافير هذا على هذا الشكل هذا. اذا قلنا هذه القطعه هذه هو الفوتوكوبلور، اذا هنايا في المدخل ديالها كاين هاد لا ليد هذه، وفي قلب هذه القطعه هذه نيت كاين فوتو ترانزستور اللي كياخذ الميساج من عند هاد لا ليد هذه سو فورم دان غايون ليمينور. طبعا كاين هنايا الفراغ. هذا هو البرانسيب ديال الفونكسيونمون ديال الترانسميسيون ديال لانفورماسيون من هاد لابارتي دو لا كوموند لابارتي دو بويسونس. طبعا مشروكين هاد لابارتي هادي وهاد لابارتي هادي مشروكين بالجي ان دي اللي هو لاماس، مشروكين هاد لاماس هادي وهاد لاماس هادي مشروكه. واذا بغينا نخدموا هاد لابارتي دو كوموند خصنا نعطيوها جي ان دي و في سي سي اللي هي 5 فولت ولا 12 فولت، ولا سا ديبون ديال الطابلو دو كوموند اللي عند الاردوينو ولا شي سيستيم دالارم ولا هذا. خصنا اليمونتيو في سي سي والجراوند. هاد الفي سي سي هادي هي هادي، هو هاد البين هذا. الا ما لاحظتوا هاد البين هذا وهاد البين هذا مشروكين باش يدوز هاد الفي سي سي هادي تدوز هنايا، وهاد البين هذا هو اللي اليمونتي هاد لي رولي هذا. اذا بغينا مثلا نخدموا لي رولي هادو بواحد اليمونطاسيون ديالها بوحديتها، كنحيدوا هذا وكنديروا الاليمونطاسيون ديال لي رولي هنا في سي سي. هنا غتكون ديك الساعه والجي ان دي قلنا مشروك. مثلا الا بغينا نخدموا بالكارت اردوينو، الكارت اردوينو مثلا بغينا نخدموا بها، غناخذوا الفي سي سي اللي هو 5 فولت والجي ان دي، وغنانجيكتيهم هنايا جي ان دي و 5 فولت. اذا ما خلينا هذا هنايا هذا مشروك، ديك 5 فولت غدوزنا لاليمونطاسيون دي رولي. حنا لي رولي عندنا ب 12 فولت، اذا غنديروها نحيدوا هذه ونديروا واحد ترانسفورماتور ديال 12 فولت. باغ اكزومبل هيدا، باغ اكزومبل عندي هاد ترانسفو ديال 12 فولت، 12 فولت 2 امبير. سا ديبون ديال العدد ديال لي رولي اللي عندي. الا كان عندي لي رولي بزاف، اللي مثلا دو لا كارت رولي ديال 8 باغ اكزومبل 32 رولي، ما غناخدش 2 امبير، ولكن غناخد ترانسفو ديال 5 امبير. 12 فولت هي هذه مثلا كما هذه. ناخد هاد لا كارت رولي، نعمل الجي ان دي وندير البلوس، وهنايا كنكون اليمونتيس هاد لابارتي هادي من هنا الفوق.
كنكون اليمونتي سا ب 12 فولت هايدا، سواء كانت عندي لا كارت رولي اللي فيها جوج ولا 8 ولا 16 ولا هذا. اذا ما كاينش لو ريسك، ما كاينش لو ريسك باش ما كاينش لو ريسك على لا كارت اردوينو. هاد لا بارتي دو كوموند اللي هي غتكون جايه من الطابلو دو كوموند، خصنا اليمونتيو البلوس والموان. حنا دابا غنتكلموا غالبا غنتكلموا على كارت اردوينو، هي اللي كتهمنا، لان غادي نقدم واحد المجموعه من الفيديوهات اللي كتعلق بانترنت الاشياء او الانترنت دي زوبجي. غادي اليمونتيو هاد لا بارتي دو كوموند من هنا من هنا بالجي ان دي و بي سي سي من هنايا على هاد الشكل هذا. غادي ناخذ الفي سي سي غنعطيها هنا والجي ان دي. هذا الموان اللي غنديرو في الموان في الجي ان دي، والبلوس اللي هو الفي سي سي اللي هو هنايا 5 فولت بلوس و موان. وناليمونتي لا كارت، دونك اليمونتي لا كارت اردوينو بهذا الشكل هيدا. كتبقى لي هنايا لا كوموند. لا كوموند هي اللي كتجي من ديك لي بين بروغرامابل، لي بين اللي سا ديبون ديال البروغرام اللي عندنا. انا ما غنستخدمش دابا هادي، غنستخدم واحد ليمونطاسيون اخرى ديال 5 فولت او تبوس هي 5 فولت. اذا اليمونتي لا كارت ارولي، البلوس كنعملوه في البي سي سي والموان كنعملوه في الجي ان دي. اذا هنايا اليمونتيت هنايا ب 5 فولت، هادي 5 فولت فيها وهادي فيها 12 فولت. وباش نتحكموا في واحد الرولي في هاد السورسي هذا، خصنا نعطيو واحد لانفورماسيون هنا او لهنا. خصنا نعطيو ليكسيتاسيون اللي هي عباره عن شحنه كهربائيه صغيره. مثلا غادي نكسيتي البين 1، غنكسيتي بين 1، خصني نعطيه البلوس او الموان. هنايا هاد لي كارت هادو كيتاكسيتاو بالموان بالناقص، يعني الا عطيتيهم الناقص غيتاكسيتا كيما هايدا. هاد الناقص عندي هنايا هو هاد الاسود هذا، الا ما لاحظتم الا عطيتو واحد الشحنه كيتاكسيتا، البلوس ما كيتاكسيتاش. وايضا هاد لي كونتاكت اللي كيخرجوا هنايا، مثلا الكومان ان او نورمالمون اوفير وهذا نورمالمون فيرمي. هاد لي كونتاكت اللي كيخرجوا هنايا، هاد الكونتاكت هذا سي ان كونتاكت سيك، هذا هو ليكيفالون ديال واحد لانتيريبتور فا اي فيان. ليكيفالون ديال لانتيريبتور فا اي فيان، يعني تقدر تشرك اون لومب مثلا ودير فا اي فيان من هاد لانتيريبتور و سورتي رولي اكزاكتومون اللي كاين هنا في الانتيريبتور. كاين كومان والان او والان سي. ناخذ باغ اكزومبل هاد ليكزومبل هذا، غنخدم هاد لاكارت اردوينو هادي، هاد لاكارت ديال 8 ديال لي رولي. هادي عندي لي رولي ديال 5 فولت، غادي نخدم هاد الترونسفو هذا ديال 5 فولت، يقدر يخدم لي هاد 8 ديال لي رولي. الا كنت غنخدم 16 ولا غنعمل واحد الترونسفو ديال 5 فولت ديال 2 امبير. غناليمونتي الجراوند و في سي سي غادي نخدم ناليمونتيها. اذا نخدم الفي سي سي، الفي سي سي هو البلوس. غادي نعطيه ديك الساعه غنحيد هاد الشانت هذا وغادي نخدم لي رولي ابارتير ديال الترونسفو. ما نخدمش 5 فولت ديال لاكارت اردوينو، كاين لو ريسك على لو ريغولاتور ديال الطونسيون. وكذلك الموان جراوند، نعمل جراوند هنايا هكذا كنكون اليمونتيت. دونك لي رولي غادي يخدموا ترونسفو، ما يخدموش بلا كارت اردوينو. نعمل اليمونطاسيون ديال الاردوينو هنايا 5 فولت والجراوند، نعملهم بي سي سي والجراوند كيما هيدا، الجراوند و بي سي سي، جراوند بي سي سي صافي. وهنايا كنغوليو لي بين اللي غادي نستخدمو في لي سورسي، نعملوهم هنايا كليبرسيو ان بروغرام
هذا كارت خدامه. وهنا واحد ليكزومبل تيليشارجيت واحد تيليفيرسيت واحد سكتش ديال عباره عن الشونيه غاليد. هاك تشوفوا هاد ليموطاسيون ديال لي رولي عملتها بارتير من هاد الترونسو هذا. هذا ما كان اخوان الفيديو ديال اليوم ان شاء الله. ما تنساوش تعملوا لنا شي لايك، شي تعليق تحفيزي. والسلام عليكم ورحمه الله.